هلا بالشباب، كيف حالكم؟ مزيانين بخير؟ عجبكم الحال وطلعت لكم في الراس؟ ما عليناش، المهم ما بقى قد ما فات. حجينا سالينا قربنا، بقات لينا 9 ايام 9 جور 9 دايز. بون هنايا كيف قلت في لا فيديو اللي فات درنا البريميتيف فانكشنز وما درناش لي زيكزامبل. اليوم رجعت لكم بدي زيكزامبل يا سلام، كل اكزامبل واحد كيحنسكم في الاخر. وغير ما تدعيوش فيا الله يجازيكم بخير، راه انا ما غنحطش الامتحان ولكن كنعطي الخايب باش الا طاح الزوين تقولوا الله يرحم الوالدين. فهمنا؟ ما تسبونيش عافاكم، ما تعايرونيش الا قصحت في لي زيكزامبل، ولكن سي حيت كنبغيكم داكشي علاش قصحت، ونتمنى يعجبوكم لي زيكزامبل وما تكرهوش معايا لي بريميتيف. الدواله الاصليه لا يخطي علينا الاصل، الا ما كانش الاصل ما غاديش يكون الفرع. يعني الاصل كيجي من الفرع ماشي الفرع كيجي من الاصل، ماشي الاصل اللي كيجي من الفرع. واخا يلا تبعوا معايا وركزوا مزيان. غنمشيو ليكزامبل الاول وغنمشي دقه دقه. خديت لا فونكسيون الاولى اف دو اكس. هنا غنوريكم لي تاكتيك. عندي 1 بلس اكس على بويسونس 3. مشكل. دابا اون فوا، دابا انا شوف كنحط راسي بانني انا هو التلميذ وانتوما كيفاش غتفكروا، هنعلمكم كيفاش تفكروا. تفهمنا؟ دابا انا اون فوا كنشوف البويسونس هنايا، دونك جي لا بويسونس اوتوماتيكمون تنمشي نستحضر في دماغي واحد لا ريغل. شنو هي اف بريم اف على بويسونس ان. البريميتيف ديالها هي 1 sur n plus 1 f pardon f على بويسونس n plus 1. كيفاش غادي نرجع هذه بحال هذا الشكل بحال هذا الشكل؟ اذا اول حاجه غنشوف فيها مزيان f دو x كتساوي 1 بلس x باور 3. شو هادي اش كتقول لك f بريم في f. الا اعتبرت راسي دابا عندي هنا f على بويسونس n وهنا عندي f على بويسونس 3. الا اعتبرت راسي بان هذه هي داك الاف، واش لا ديريفي ديال 1 بلس x هي 1 هي 1، دونك غتجيني هي بحال هكذا 1 بلس x بريم في 1 بلس x على بويسونس 3. اذا قدرت نكتبها بحال هذا الشكل. دابا فاش كتبتها بحال هكذا مبقاش عندي مشكل. f دو x بيتمون شنو غتكون؟ جابليك سات ريغل 1 سور هنا ان شحال عندي هي 3، دونك 3 بلس 1 1 بلس x على بويسونس 3 بلس 1 ايغال. n'oubliez pas la constante حيت من بعد في الانتيغرال ما نبقاوش نديرو حتى نديرو لي بورن. 1 sur 4 fois 1 plus x à la puissance 4 plus constant. The primitive functions is 1 over 4 products 1 plus x power 4 plus constants. It's okay. هذا الاكزامبل الاولاني. نحاول تاني نشوفو شي واحد اخر، راح نمشيو غير بشويه طلع لكم الدم. لا دوزيام f de x égale 2x fois 1 plus x au carré à la puissance 7. باش نزيد نتابروفوندي في هاد ليكزامبل هذا عطيت ان نوت عندي هنا عاوتاني على بويسونس 7. اذا دائما جو ريست في هادي، مي الفو طونطي واش لا ديريفي د هادي هي هادي. تفهمنا؟ اذا هنا شنو عندي؟ هادي يمكن لي ندير لها هي 1 بلس x au carré بريم 1 بلس x au carré à la puissance 7. اذا f بريم في f à la puissance n اوتوماتيكمون تتولي باينه اللي هي 1 sur n plus 1 هي 1 sur 8 fois 1 plus x au carré à la puissance 8 plus constant. Ça marche? C'est bon? هادي لا دو. نزيدو ناخذ لا اون تروازيام. المهم راني مبدله في لي زيكزامبل باش نحاولوا ندوشيو كاع لي ريغل. عندي هنا كوسينوس 3x بلس سينوس 2x. هذه فيها جوج. كنعرف مثلا لا بريميتيف دو كوس هي سين ولا بريميتيف د سين هي موان كوس ياك، ولكن هنا عندي 3x وهنا عندي 2x. كاينه واحد لا ريغل كو لا بريميتيف الا كانت f دو x كتساوي كوسينوس ax
plus b. La primitive شنو هتكون؟ هي 1 sur a sinus ax plus b. هذه اون ريغل، هذه نورمالمون راه ما كتعطاش حيت كنديرو فيها لا ريغل دو كومبوزي، كنضربو وحده وحده، مي انا جو فاسيليت لا طاش، هي اللي خدمو بها في ليكزامان و سي طوليرابل. f de x égale sinus ax plus b. لا بريميتيف ديالها هي 1 sur a واحد الموان cos ax plus b. واخا وديجا بالنسبه لي زوبيراسيون كي قلنا ديال لا ديريفي كاملين سون فالابل بور لي فونكسيون بريميتيف. اذا هنا شنو غتولي عندي f de x؟ j'applique la règle bêtement. La primitive de cos ax plus b c'est 1 sur a. Ici le a c'est 3, donc c'est 1 sur 3 sinus 3x. Ou هنا moins 1 demi cosinus 2x plus constante. سالينا هذه لا 3 صافي. غنمشيو ليكزامبل 4. شنو عندي فيه؟ انا راح نحاول نمشي كاع لشويه قواسحين. عندي هنا 1 moins 2 sur cosinus au carré de x. ونمشي شويه عليه f de x. La primitive ديال un nombre c'est ax plus b. هنا j'ai 1. La primitive de 1 c'est 1 fois x, c'est x. Moins. هنا عندي 2 c'est un nombre, donc 2. 1 sur cosinus au carré, c'est 1 plus tangente au carré. Quelle est la primitive de 1 sur cosinus au carré? C'est tangente x plus constante. نرجعو عاوتاني واحد لوبيراسيون سي k fois f prime de x. إلا بغيت لا بريميتيف غتولي هي k fois f de x. لأن دائما هنا بريميتيف. تفهمنا؟ هادي لا 4. نمشيو لا 5 باغ اكزومبل نخدموها هنا. شنو هي عندي؟ f de x égale 2 sur racine de x plus 1. شنو هادي فيها؟ هادي عندي فيها جذر وعندي 2 وما عرفتش شنو كاين. بعد اول حاجه ملي كنشوف عندي انا هنا الغاسين كنمشي نتذكر هذيك لا ريغل اللي كنعرف انا ديال الغاسين. كنعرف واحد القاعده اللي هي f prime ديال 2 racine de f. لا بريميتيف ديالها هي racine de f. ياك غنحاول نشوف واش هادي عندها شي علاقه بهادي. الا اعتبرت بان f هي هذه اللي لداخل حيت هي اللي في قلب الغاسين، نشوف واش نقدر نخلق هذه هنايا ونجرب حظي. شنو عندي f de x. الا بغيت نكتبها بديك الطريقه شنو غتجيني؟ بغيت نكتبها على شكل f بريم على راسين دو f. عندي بعدا اول حاجه راسين 2x plus 1. الا بغيت لا ديريفي ديال 2x غتعطيني 2. لا ديريفي دو 1 ça va me donner 1. هنا عندي 2. اذا هذه يمكن لي نديرها هي 2x plus 1 بريم هي 2. شنو بقى الفرق بين هذه وهذه باش نحسب؟ هذه دابا f بريم sur racine de f وهنا خاصاني 2. غندير هذه ليكيليبر، نقسم على جوج ونضرب في جوج. ندير هنا واحد جوج ياك واخا ما عنديش هنا، وغنضرب هنا فوا 2. علاش هادشي درتو؟ وعندنا الحق في الامتحان، عندك الحق تزيد عندك الحق تنقص. ليسونسيال عندنا هو تخرج الريزولطا. اذا هي f de x égale شنو عندي هنا؟ هذه شنو هي لا بريميتيف ديالها؟ هي راسين دو اف. شنو هي راسين دو اف؟ هي راسين دو زيكس بلس 1 فوا 2. اذا شنو غتعطيني؟ هي 2 راسين دو زيكس بلس 1 بلس كونستانت. شتي ما صعيباش صافي. غيبقاو لينا عاوتاني واحد 2 زيكزامبل بغيت نزيدهم،
ولكن ها نتوما نخلي لكم واحد شويه د الوقت نقلوا شويه الا بغيتي ولا راجعوا ولا ركزوا. اي ابري انا غنمسح واحد لابارتي من الطابلو باش نكمل لكم هاد لي دو زيكزامبل هادو اللي عندي، باش ملي ندوزو لطاكتيك وحده اخرى ما نعاوتانيش نرجع لا بريميتيف، حيت غندوز لانتيغرال وغيكون قاس لا بريميتيف تكون صافي طرقنا معاها باش عاد نقدروا ديك الساعات نزيدو. تفهمنا؟ يلا بون كوراج وما تعطلوش عليا بزاف، شويه ونمسح. دونك جو سوبوز كو سالينا هاد لابارتي هادي. المهم شوف راه الا ما ساليتيوش ديروا بوز وشوفوا الحاجه وعاوتاني كملوا. ليسونسيال عندي هو تكملوا ليا لا فيديو بالفراجه وتستافدوا واخا. واللي فهم ليكزامبل الاولاني وفهم صافي وما بقاش محتاج برافو عليه، غير هو ما تنساوش. انا كنتقلق الا ما كملش لا فيديو بلا فيزيون، خاصو يتشاف كامل باش يتفهم، لان كاين شي حويجات اللي تقدر تقول لا مثال وشنو كنعطيو فيه. فماش اذا نمشي ليكزامبل 6 واخا شويه قصحت لا فونكسيون مي توجور في نفس البرانسيب. عندي هنا اف دو اكس ايغال 2 اكس سور racine de x carré plus 1. اذا هنايا اوتوماتيكمون كي قلت كاين لا راسين اوتوماتيكمون غندير نفس لا ميثود. عندي هنايا اف دو اكس شنو هي؟ الا لاحظنا معايا مزيان هنايا عندي اف بريم سور راسين دو اف، كتبقى دائما داك لو دو سو مي اون جو. وحنا ديك لو دو دائما كتغلطوا فيها نتوما كتنساوها، راه هنا ماشي اف بريم سور راسين دو اف، سي اف بريم سور دو راسين دو اف، اف برايم اوفر 2 سكوير روت اف. دونك if we have 2x we have the derivative of x power 2 plus 1 is 2x, but we have here f prime over 2 square root racine square root f. sorry. اذا هنا عندي 2x، باش بعدا اولا خاصني نقسم على ديك الجوج، غنديرها بحال هكا 2x sur 2 fois racine de x carré plus 1 fois 2 plus هنايا ما نخليها انا f de x باقي. عاد ملي غنجي نحسب لا f de x شنو غتعطيني؟ هادي غتعطينا 2 fois racine de x carré plus 1 plus constante. صافي. نزيدو لو dernier exemple به غنختم لا تاكتيك. عندي هنا 3x moins 1 facteur de 3 sur 2 x au carré moins x plus 4 à la puissance 5 وفونكسيون هادي. اذا بعد اول حاجه هنا عندي اف بريم وعندي اف على بويسونس. اوتوماتيكمون قلنا فاش كتكون اف على بويسونس كيمشي نقلب على 1 sur n plus 1 fois f à la puissance n plus 1 f de x. دابا هنا غادي نخمم، عندي بعدا على بويسونس 5 غادي نمشي ندير لا ديريفي ديال 3 sur 2. دابا هادشي بحال هي في البغويون moins x plus 4 بريم. شنو غتعطيني؟ نتاكد واش هي هادي. غتعطيني 2 fois 3 sur 2x moins 1. هي 3x moins 1 خرجت، لان هي هادي. الوغ f de x هنا غنكتبها بديك الطريقه، غتجيني هي 3 demi x au carré moins x plus 4 prime fois 3 demi fois x au carré moins x plus 4 à la puissance 5. يعني prime à la fois à la puissance 5. نيشان غنخرج هادي. اذا grand f de x égale 1 sur 6 facteur 3 demi x au
carré moins x plus 4 à la puissance 6 plus constante. Voilà, c'est fini. Les fonctions primitives. الدالة الأصلية primitive function. إذا ما تنساوش ديروا لي جيم وتابوناو وتعطيوني رأيكم في لا فيديو، وإلا بقى شي بروبليم جو سوي توجور لا، ما بقى لينا والو. اذا نسربيو شي شويه ونكونوا شويه غابيد. اون برانسيپ راه بالنسبه ليا المات سالات البريباراسيون ديالو دابا ما بقى والو، بقات غير لا ريفيزيون، واحد لي روتوش صغار ونمشيو فحالنا ان شاء الله. دونك ا لا بروشين، نتلاقاو في لا فيديو بروشين. يلا سلام عليكم.